وين كل هالجمال وكل هالرايحة تشتري جبنة، رايحة تشتري سمنة عربي. جدك؟ عم بصور زقين، عم بصور زقين. ايه لك راحت هنيك بالمحل، شوفوا شوفوا. هیچ ببینه خاطر بره. شو ما عرفتي تنقي شوية سمنة؟ يعني هناك دوتي دوبة عشكري به. لا والله لسه جاي استشري لأمي. شوية سمنة، شوية سمنة ما بتعرف تشتري. انكمشنا قبل شوي، طفيت الكاميرا الزلمة شافنا. عيب، ما عم بسوي دعاية للمحل. وخاصة دوزين بتجيب سمنة وقريشة. مين بده شغلات الصبح للفطور يجي ياخد من المحل شغلاته طيبة. وأنا زوزتي ما بحوح، دوزكيت ما طلعت. أنا وماما صرنا ساعة عم نستناها. شوف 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 دقت المحل كلها. شوف شوف يا عيبي شو مالك جرستين. كمشوا كمشتها. دوقي انتي دوقي. والله بيقولوا من وين جايبة كل هالسمانة. محل فطوري الصبح يا ماما. جد خوزيتي تاعي. وأنا ماما عم تستنى هون وهي عم بتدوق. شوفي شوفي ما خلت شي، بدها تدوق كل محل، لا تشتري شي. شوفي شوفي دوزقين بس عم بتدوق. اري والله شوف عم بتدوق كل شي. شوفوا شوفوا انتوا، شوفوا عم بصور لكم اياها قلبا وقالبا. كيف؟ اري والله دخوني دخوني. يلا شوف لسه شو بدها تدوق. شوف شوف، وانا ماما عم نستناها هون وملينا. واخيرا طلعت. شوف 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 بالاخير شو اشتريت. يا عيب شو مالك، يا عيب شو مالك، يا عيب. كمان تمنك شيء. دقتي كل المحل بالاخير ما اشتريتي شيء. لا شوف شو جابت. استنى استنى استنى، بدنا نجرب. استنى خلي ماما تدوق، خليها تعطيها رأيها لأن هي ما بيعجبها العجب لا صيام رجب. قرشة ما قرشة چی لك هنا؟ ما عجب. بو خريشي نظم چيا نظم چيا شكامش كامش چيا نظم. ماما بط عمالة خاطرني دبيك بقى ناي سونو بت ماما نا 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 بنا خش تعمل خش. ماما دبيك بنا ناي بوك بقى. بتشتي كده. هذيك يمكن تكون ده شي حيوان احنا ما بنعرف اسمه. لا شوف ماما شو عجبها. كي جاي تخوزي وي وي وقريشة نقريشة بو شورتونا بخو. عم بيدوق. عم بيدوقي؟ لا ما بحب. والله طيبة. ما بحب، أنا بتعرفيني بحب كل شيء بالأكل. بخبز ما بحبه بالخبز، ما بحب آكله هيك. باي بينا بس ما قريشة بدو يوشكا أو شورتونا أوي بينا بيشترينا. اجي ماما بتعرفين انا ما بحب هذيك الثانية. لا بيبينا رز بتعمل خخوشة بيبينا مستغربة. دوق انت كله. اخ اخ. كي جاني؟ عم بصوركم كل شيء. عم بصوركم كل شيء. قلبا يلا ماما ده يلا. قلبا وقلبا. بيوبي. واخيرا عجبها الشغلة. كمان كمان رايحة للمحل. عم بساوي لكم اعلان. انا ماما لساتنا هون. ماما عجبك؟ ايه طبعا عجبك. ولسه ست وزين ما طلعت. عم نصور زبالة كمان. لسه ست وزين ما طلعت. شوفي شوفي. صرنا ساعة عم نستناها أنا وماما بالسيارة، والله طلعت روحنا وما طلعت. عم بساوي لكم دعاية. بسم الله. وأخيرا ست دوزي طلعت. لك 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 لك، شوفوها. مشان هاد الشوي شي صرنا ساعة واقفين. ليك شو ست دقتي كل المحل؟ ايه والله دقنا كل المحل بينما ما جبنا. دقت كل المحل. شو اشتريتي؟ شو ما عجبك؟ والله شو بدي اقول لك، انا ما بعرف اسمائهم بالعربي، يعني شوفي بكل وقاحه عم بقول انه ما عم بعرف اسمائهم بالعربي. سمنه عربيه، وحي سمنه عربيه، والثانيه نحن بنقلها قريشه. بالعربي شو بيقولوا لها انا ما بعرف. بالعربي كمان بيسموها الريشه. الريشه؟ ايه. ايه جبنا الريشه، الريشه نوعين. تبعت انا كمان ما بعرف. بيقولوا لي تبعت التور، بس التور كيف عم ينحلب ما عم بفهم. ماما جنة جويا تشتيك تشبيه جودبه ما فهمنا كيف. شوفوا شوفوا مين بيعرف الموضوع حيوانه. مين بيعرف الموضوع يفسر لنا اياه. ايه والله بس يفسروا شو من وين؟ بالكردي شو كان اسمه؟ بالكردي؟ نو نو. ماما ماما بلكي نبوكتك ايش تبخويا؟ نو نو خنزير شي خاطر. بلكي مو نظيف ماما، انا ما راح اكل. هون كمان رجعنا على عفرين. اجتين من عفرين، اجتين من عفرين، لكن نحن رجعنا على عفرين. يعني نجي نشتري غراضنا كله من عفرين. جينا ناخذ لماما كعك من عند عفرين. ماما انت بدك كعك؟ ماما ما بتاكل شي غير كعك. ليكو تزكي ليكو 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 ليكو. وهون طلعت بإيد فاضية، مش تيه تروح تجيب لنا شي، مثل ما بتجيب شي، ما بتجيب شي، طلعت بإيد فاضية. مش مشكلة. زين وين؟ وين الكعك؟ ما في. يعني كل شي خالص؟ كل شي خالص، مصفرين المحل. بدهم يسكروا؟ لا ما بتوقع، بس خالصينه، عم يعملوا على قد اليوم. ماما ما في كعك، شو بدك تاكلي؟ خلص ناخذ اجازة من الكعك. خلص بتاكلي جبنة وبتاكلي سمن عرب، بتاكلي هيك شغلات. بلا لك كعك، بلا لك كعك. رزقي رايحة تجيب لماما حلاوة بجبنة من عند الحلويات. ليكو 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 ليكو. فاتت اختفت. جاب لنا حلو لماما حلاوة بجبنة. ما بتجيب كتير لأنه مشان ماما تاكل كتير مشان السكري. تفضلوا. ماما دوقي. خدي ماما. دوقي الطعمية وحدة. ماما دوقي. تروح تاكله بالبيت، ايدي كله رح تصير شو اسمه. ماما ما عجبها. هلا رايقة محسن.